السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتنا فرصة للنجاح. Bienvenue à notre chaîne Opportunité pour réussir. من أجل دعمنا المرجو الضغط على زر إعجاب للفيديو ثم الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم الجديد ديالنا إن شاء الله. إن شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نشوفوا درس من دروس مستوى السادس ابتدائي نيفو سيزيام اني بريمير من كتاب Les apprentissages en français. إذا غادي نشوفوا واحد ليفالياسيون دياغنوستيك ديال لونيتي 1 لي باج 6 و 7 و 8. إذا كما تشوفوا عندنا في الكتاب ديالنا المدرسي ديال Les apprentissages en français ديال المستوى السادس ابتدائي عندنا هاد ليفالياسيون دياغنوستيك قلنا الصفحة 6 و 7 و 8 غادي نحاولوا نخدموهم كاملين إن شاء الله باش إن شاء الله تشوفوا راسكم واش توفقتوا في الأخير ديال لا فيديو واش توفقتوا كذلك باش تجاوبوا على لي كيسيون كاملين. إذا نبداو بلا ليكتور. قالك لا روند دي ليفر. Ronde. Pour adorer ce que j'ai brûlé, il y a des livres qu'on lit assis sur une planchette devant un pupitre d'écolier. Il y a des livres qu'on lit en marche, et c'est aussi à cause de leur format. Tels sont pour les forêts, tels pour d'autres compagnies. Et il y en a que je lus en diligence, d'autres couchés au fond des greniers à foin. Et il y en a que l'on chérit comme des frères plus purs et qui ont vécu mieux que nous. Et il y en a dans d'extraordinaires écritures et qu'on ne comprend pas même quand on les a beaucoup étudiées. Il y en a qui ne valent pas 4 sous, d'autres qui valent des prix considérables. Et il y en a qui parlent de rois et de reines et d'autres de très pauvres gens. Et il y en a dont les paroles sont plus douces que le bruit des feuilles à midi. نعاودو نقراو البيت الأخير. Il y en a dont les paroles sont plus douces que le bruit des feuilles à midi. إذا عندنا أندري جيد les nourritures terrestres édition Gallimard. عندنا دي ليجونس كما تعرفوا هما هي القافلة ولا القوافل اللي كانوا شحال هذا. وعندنا غرونيي هو واحد البلاصة اللي تيكون عندنا في ليطاج لو بلو اللي تنخبلو فيه شي حاجة داكشي اللي ما تنحتاجوش. والسو هو واحد الأونسيان واحد العملة قديمة ديال اللي كانوا تيتعاملوا بها. إذا نمشيو للسؤال الأول. كما شفتوا هنايا عندنا واحد البويم غادي نحاولوا نجاوبوا على لي كيسيون. بالنسبة للسؤال الأول قال كو ريبريزونت لي زيماج. شنو تيمثلوا لك داك لي زيماج؟ شنو هما هادوك؟ سون دي ليفغ. بالنسبة للسؤال الثاني قالك أتون افي دو كوا سو تكست فاتيل بارلي. علاش غادي يهضر هاد لو تكست هذا؟ إذا غادي يهضر على دي ديفيرون ليفغ. السؤال الثالث قال كي لو جونغ دو سو تكست. إذا أين نوع ديال هاد النص هذا؟ إذا هاد النص هذا عندنا ان بويم هو نص شعري. بالنسبة للسؤال الرابع قال كيلي لو نومبر دو ليفغ سيتي. شحال من ديال لي نومبر سيتي ديال لي ليفغ تما؟ إذا عندنا 11. بالنسبة للسؤال الخامس قال كيل سون لي زيكسبرسيون ريبيتي. شنو هما لي زيكسبرسيون اللي تيتعاودوا هنايا في هذا البويم هذا؟ إذا عندنا كما تلاحظوا بأن عندنا إيليا و إليونا. إذا عندنا إيليا و إليونا. بالنسبة للسؤال السادس قال كيل جونغ دو ليفغ بارل دو روا إي دو رين. شنو هو النوع ديال النص ولا ديال الكتاب اللي تيهضر لينا على روا إي دو رين، دو روا إي دو رين؟ إذا هادوك سون دي كونت. إذا دي كونت. بالنسبة للسؤال السابع قالك à quoi le titre du document te fait penser. إذا داك لو titre pour adorer ce que j'ai brûlé. إذا à la ronde jouée par les enfants. عندنا ronde pour adorer ce que j'ai brûlé. إذا عندنا ronde هي هاديك à la ronde jouée par les enfants. بالنسبة للسؤال الثامن قالك relève 3 endroits où on peut lire un livre. إذا غادي نحاولوا فين ممكن نقراوه. إذا devant un pupitre كيما عندنا في الشعر ديالنا ولا في البويم ديالنا. devant un pupitre وعندنا forêt campagne grenier. إذا قالك هما 3. حنا حاولنا نعطيو تما 4. إذا بالنسبة للسؤال التاسع قال comment comprends-tu l'expression il y en a que l'on chérit comme des frères. إذا شنو المعنى ديالها هادي؟ qu'on aime. إذا المعنى ديالها qu'on aime beaucoup. إذا نمشيو لكومبليت لا فيش دو ليكتور. فيش دو ليكتور تيتر دو دوكيومون. إذا هو عندنا هو لا روند دي ليفر. بالنسبة للبويت عندنا سي أندري جيد إديسيون غايمار. بالنسبة لو تيم
autour du mot livre, résumé en deux phrases. نعطيو le résumé أن le poète cite les différents genres de livres وإil nous informe sur leur valeur. يعني عندنا deux phrases تما. بالنسبة لو فيغ كو tu as préféré كل واحد غادي يقول لنا بأن البيت الشعري اللي عجبو تما إذا غادي يكونوا دي ريبونس فاريي كل واحد غادي يحاول يختار البيت الشعري اللي عجبو تما إذا لو فيغ اللي عجبو. بالنسبة للليكسيك قال كلاس باغ اوردر الفابيتيك لي مو دو سو فيغ عندنا كو لو بروي دي فوي ا ميدي إذا نحاولوا نكلاسيهم باغ اوردر الفابيتيك. إذا نبداو عندنا ا هي الأولى تبعها بروي تبعها دي تبعها فوي تبعها لو تبعها ميدي تبعها كو. السؤال الثاني قالك écrit un mot de la même famille que écriture ou parole. écriture عندنا هي نحاولو نكتبو شي واحد بحال écrito ولا écrire و parole بحال parler ولا parlement. إذا هادو بعد من نفس لا فامي ديال parole. نمشيو للغرامير قالك transforme ces phrases en phrases interrogatives. Tu as acheté ce livre hier. نحاولوا نديرو l'inversion du sujet verbe نقولوا as-tu acheté ce livre hier ولا ممكن نخليو نفس لا فراز ونديرو ليها البوان دانتيروغاسيون غير نبدلو ليها لانطوناسيون. tu as acheté ce livre hier اذا نبدلو غير لانطوناسيون تبقى نفس الفكره. ولا est-ce que tu as acheté ممكن ندخلو est-ce que ونقولو est-ce que tu as acheté ce livre hier. يعني لي تخوا صحاحين. أنا حاولت نكتب لكم غير هادي ولكن الثلاثة اللي درتو راه صحيحة. بالنسبة للسؤال بي قالك فراز اكسكلاماتيف سو ليفر اي بو. إذا باش تولي لنا نقولو كيل بو ليفر. لا فراز سي قالك لا فراز امبيراتيف تو ي ايكري كوريكتومون. إذا نحيدو داك تو ونخليو غير ايكري كوريكتومون. بالنسبة لا فراز دي فراز نيجاتيف نرجعوها فراز نيجاتيف نوتخ ليبرير فون دي كونت. إذا شنو تولي لنا؟ تولي لنا نوتخ ليبرير نو فون با دي كونت. بالنسبة للسؤال الثاني قالك سوليني لو جروب نومينال سوجي اونتور لو جروب فيربال. إذا لو جروب نومينال سوجي هنايا سيت انفون ادور لي ليفر فين هو لو فيرب هو ادور. إذا اللي قبل منه هو لو جروب نومينال سوجي إذا هو سيت انفون ولو فيرب وداكشي اللي جا وراه هو لو جروب فيربال. إذا ندورو عليه. بالنسبة للسؤال الثالث قالك سوليني دون شاك فراز لو كومبليمون دوبجي انديك سا ناتور. عندنا لا فراز A tous les élèves écoutent le professeur. إذا لو بروفيسور هو لو كومبليمون. إن كومبليمون سي ان كومبليمون دوبجي ديريكت. بالنسبة لا فراز B elle rend le livre à la bibliothèque. فين هو لو كومبليمون هو à la bibliothèque سي ان كومبليمون دوبجي indirect. إذا نمشيو للكونجيغيزون دائما في ايفالياسيون دياغنوستيك. بالنسبة لا كونجيغيزون قالك اونتور لو طون دو شاك فراز. عندنا سو بروفيسور ام ليغ لي بويم واش باسي ولا بريزون ولا فيوتور. عندنا ام فهداك في لو بريزون دو لانديكاتيف إذا سي لو بريزون. لا فراز بي نو زيرون توس à l'école. عندنا ايرون هذاك لو فيرب الي فاش مصرف في الفيوتور إذا الفيوتور. عندنا لا فراز سي il a réussi son examen. إذا a réussi le verbe réussir فاش في le passé composé. إذا c'est un temps de passé. Indique le groupe de ce verbe de ces verbes. عندنا écrire troisième groupe, interroger premier groupe, réussir deuxième groupe, mordre troisième groupe. قال conjugue les verbes entre parenthèses au temps demandé. عندنا recopier في le futur simple. Les élèves شنو غادي نقولوا recopieront leur leçon. عندنا être في le présent. Amine et pilote. عندنا finir في le passé composé. Karim et Amine في le passé composé قلنا ont fini leur travail. La phrase D عندنا courir في le présent. Mes camarades de classe courent dans la cour. بالنسبة للأورثوغراف قال complète avec S ولا double S ولا T ولا CCD ولا C. إذا نبداو ce garçon إذا C garçon CCD se balance عندنا S se balance عندنا C في balance sur عندنا S sur set عندنا C في set chaise attention عندنا T attention il va tomber. نمشيو للسؤال الثاني قال complète avec G ولا G. إذا no dérange عندنا G comme garage ne dérange pas ce joli J joli bébé. بالنسبة للسؤال ثلاثة قال complète avec C ولا K ولا Q. إذا quand إذا أنا راه كتبتها مع U عاودت لكم U هنايا غير Q غير Q. نحاول نقول لكم هنايا
إذا راه هادي غادي تحيدوها، غادي تحيدو أو، هادي غادي تحيدوها، غتخليو غير كيو، تخليو غير كيو، حيت راه أنا ما شفتش بأن كاينة أو ديجا كاينة. إذا نمشيو للثانية، كون كريمة، إذا كريمة tombe malade, elle prend des médicaments بالسي. السؤال الرابعة قال complète avec EI ولا AI ولا E accent grave ولا E accent aigu ولا E accent circonflexe. عندنا ferme les fenêtres E accent circonflexe ولا chapeau. De la maison AI, maison AI. La neige EI, la neige tombe tout près, près accent grave. Du canapé accent aigu. بالنسبة للبرودكسيون دو ليكري كالكومبليت طافيش دو رونسينيومون، يعني غادي تحاول تعطي السمية ديالك وشنو لي رونسينيومون ديالك. أنا حاولت نعطيكم واحد السمية غير هكاك، المهم كل واحد غادي يعمر السمية ديالو. بالنسبة للونو الاسم العائلي أنا حاولت ندير لكم هو السعيدي، سميتو السعيدي. لو برينون عندو سميتو جاد، السعيدي جاد. لاج العمر ديالو 11 عام 11 دات دو نيسونس تزاد هو نهار 14 في شهر جوج 2010. lieu دو نيسونس فين تزاد في تازة. بالنسبة لادغيس ساكن دابا لادغيس في غو القدس حي السلام طنجي. نيميرو التليفون دان بارون، إذا أنا تعطي النمرة تليفون ديال الأب ولا الأم ديالك، إذا 06 وتكمل. أنا ما بغيتش نعطي شي نمرة تما غير عشوائيا، تقدر تخرج شي نمرة ديال شي واحد بيرسونيل. اللهم ما نديرو 06 وكل واحد يكمل النمرة ديال لي بارون ديالو. نون دو ليكول السمية ديال ليكول ديالك فاش تتقرا، عمر بن الخطاب. كلاس 2 في أين كلاس تتقرا؟ تنقرا في سيزيام اني بريمير في السادس. إذا كل واحد غادي يحاول يعمر الفيش ديالو. بالنسبة للسؤال الثاني قالك écris un petit texte pour informer tes parents sur ton école. تحاول تكتب على ليكول ديالك، تحاول تعرفهم بليكول ديالك انت اللي تتقرا فيها. اذا انا حاولت نكتب لكم انا هنا mon école se trouve dans un nouveau quartier de la ville. Il porte le nom de école Salam. Dans mon école, il y a 20 classes, une grande cour et un terrain de basket. C'est très agréable d'étudier dans cette école. إذا هذا هو، حاولت نكتب لكم واحد النص على ليكول ديالي أنا فاش تنقرا. إذا أنا حاولت ندير لكم داكشي اون بغيف. نحاول كل واحد يحاول يكتب شويه على ليكول ديالو. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي هذا، نتمنى تكونوا فهمتوا هاد ليفالياسيون دياغنوستيك هذا وجاكم ساهل هادشي، حيت هو غير رابيل داكشي اللي قريتو العام اللي فات. اذا نتمنى لكم التوفيق. شكرا لكم، شكرا لكل متابعينا الاوفياء. لا تبخلوا علينا متابعي قناتنا بلو بارطاج ديال لا فيديو اكيد الا عجبكم. اللي عنده شي سؤال ولا استفسار ولا بغى شي درس جديد من الدروس اللي تنقدموا في القناه، ما عليه الا يتواصل معنا عبر صفحتنا على الفيسبوك، غادي تلقاو اللين ديالها في لابوات ديسكريبسيون، ولا ممكن تخليو لنا غير كومونتير. إلى هنا أستودعكم الله، وإلى درس جديد وفيديو جديد إن شاء الله. إلى اللقاء.